إذا على بركة الله في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا الفيديو الأول اللي تحط على لا جينيتيك دي زابلويد. هاد لا سيري ديال لي فيديو غتكون على لا جينيتيك دي ديبلويد. أولا كتعريف ديال لا جينيتيك سي لا برانش دو لا سيونس كي تريت l'hérédité des caractères. Ou là, une autre définition, la génétique, c'est la science qui a pour le but l'étude de la transmission des caractères de génération en génération. هذا هو الهدف ولا l'objectif ديال la génétique. Et l'étude de la دراسة الانتقال ديال الصفات entre ما بين الأجيال. La transmission des caractères de génération en génération. Voilà, غنشوفوا quelques définitions et concepts. أولا le génotype. Le génotype كنقصدو به النمط الوراثي. النمط الوراثي. Le génotype هو النمط الوراثي كنقصدو به باختصار هو النمط الوراثي. C'est la constitution génétique d'un individu. Voilà, هذا هو le génotype, النمط الوراثي. La combinaison du facteur qu'il reçoit au moment de la fécondation et ce pour chacun de ses caractères. مثلا par exemple الطريقة باش كنكتبوا لو جينوتيب كتختلف، سواء حيت كاينه جوج الحالات مونو هيبريديزم غنشوفوا لا مونو هيبريديزم وغنشوفوا لو دي هيبريديزم. كيتكتب على هذا الشكل غران تا سور غران تا. هذه هي الطريقة باش كيتكتب لو جينوتيب. وعندنا جوج الحالات، سواء غيكون لانديفيدو هوموزيغوت ولا غيكون هيتيروزيغوت. كنقولوا على لانديفيدو هوموزيغوت الى عنده جوج ديال عنده نفس لي ميم كوبل داليل. مثلا باغ اكزومبل عنده غران تا يعني عنده لا ميم اليل، عنده نفس جوج ديال الحليلات متشابهين غران تا. هيتيروزيغوت هو الا كان لانديفيدو عنده جوج ديال لي كوبل جوج ديال لي زاليل ديفيرونت. باغ اكزومبل عنده غران تا بوتيت تا. هذا هو الفرق ما بين هوموزيغوت و هيتيروزيغوت. لو فينوتيب هو كنقصدو به المظهر الخارجي. لو phénotype هو المظهر الخارجي. C'est l'ensemble des caractères observés d'un individu résultant de l'interaction de génotype avec l'environnement. هو مجموع l'ensemble مجموع الصفات اللي نقدروا نعرفوها على الانديفيديو، هو المظهر الخارجي. Voilà, le gène c'est le segment d'ADN responsable d'un caractère. يعني le gène هي غير واحد الجزء من l'ADN. C'est un segment d'ADN. بالنسبة لو génome c'est l'ensemble des gènes. Pour les alléles c'est différentes formes possibles d'un gène. يعني مثلا ممكن grand A ولا petit A. يعني يعني لي فورم ديفيرونت ولا الحالات اللي ممكن يكون فيهم لو جين، يعني لي ديفيرونت فورم بوسيبل دان جين. هذا هو لاليل. الوغ باغ اكزومبل في هاد ليماج هذا عندنا كروموزوم اومولوج. شاك كروموزوم فيه واحد البارتي كنسميوها لو لوكوس. لو لوكوس هو l'emplacement occupé par un gène sur un chromosome. يعني تيكون عندك لو كروموزوم ديالك هو هذا. فوالا عندنا لو كروموزوم ديالنا هو هذا. اللوكوس هو اللوكوس سي l'emplacement occupé par un gène sur un chromosome. يعني المساحة اللي شاد لو جين في الكروموزوم، يعني ديك لا بارتي اللي شادها لو جين على الكروموزوم. بالنسبة للزاليل سي ديفيرونت فورم بوسيبل دان جين. يعني لو جين ديالنا راه هو هذا، ولكن ممكن يكون غران جي ولا ممكن يكون بتيت جي. هذا هو الفرق ما بين لي زاليل اي لو جين. يعني لو جين راه عندك، ولكن يا اما غيكون غران
إما غيكون grand G par exemple ولا غيكون petit g. هذا هو définition ديال locus ou les allèles. بالنسبة لا notion du lignée pure, le lignée pure كتعريف اش كنقصدو بلا lignée pure كتعريف la lignée pour laquelle les caractères se trouvent inchangés d'une génération à l'autre. يعني مثلا ممكن يكون عندي واحد l'individu في la génération F1 كتكون عنده واحد الصفة يعني سواء كتظهر عندي لا F2 الكاركتير كتبقى كما هي يعني لي كاركتير سو تروف انشونجي يعني لي كاركتير اللي كانت عند اف 1 كينقلها لا جينيراسيون ديال اف 2 يعني هذا هو لا ليني بور يعني لي كاركتير سو تروف انشونجي ما كيتغيروش الصفات. هذا هو تعريف ديال لا ليني بور. دابا غنشوفوا لا ترانسميسيون دان كوبل دال. اولا مونو هيبريديزم phénotypes différentes par un seul caractère. اشنو كنقصدوا بلا مونو هيبريديزم هو كندرسوا غير واحد الصفه يعني لو phénotype différente par un seul caractère يعني دراسه صفه واحده. هذه هي اللي كنقصدوا بلا مونو هيبريديزم. عندنا لا جينيراسيون بارونتال اللي هو لو بروميير انديفيدو ا سو كروازي يعني الاب الاولاني اللي غيدير تزاوج le parent P. بالنسبة la génération filiale F1 c'est la descendance de la génération F2 يعني F1 هي la génération اللي تحصلنا عليها من P1 هذه هي لا F1. F2 هي la descendance ديال la génération F1 يعني الأبوين ولا عفوا الأولاد ديال la génération F1. هذه اللي كنقصدوا بلا F2 هي لا ديسوندونس دو لا جينيراسيون F1. بالنسبه كما قلت لا مونو هيبريديزم هي كندرسوا فيها غير اون سول كاركتير ولا ترانسميسيون دان كوبل دال يعني انتقال صفه واحده. هذا هو اللي كنقصدوا بلا مونو هيبريديزم. اولا باغ اكزومبل هنا غنشوفوا اكزومبل عندنا غنديرو le croisement ما بين une poids lisse et une poids raidie. Le poids lisse عنده le génotype grand A يعني homozygote fois l'autre parent اللي هو le poids raidie عنده petit a حتى هو homozygote. Les gamètes غيعطيونا grand A و le poids raidie غيعطينا petit a. Voilà. هذا هو لو جينوتيب. فوالا لو جينوتيب petit a. لي دومينون هو لو بوا ليس دومينون grand A و لي ريسيسيف كنعطيوه دي لتر مينيسكول petit a. فوالا غتعطينا في لا جينيراسيون F1 عندها grand A petit a. ملي غنديرو لا هيبريداسيون غيكون عندنا في لو جينوتيب grand A petit a. هذه بالنسبة la génération F1. Alors le phénotype est dominant s'il apparaît en F1. اشنو كنقصدوا بلا دومينون هو الحليل السائد كنقولوا عليه سائد الا بان عندنا في la génération F1 يعني باغ اكزومبل الحليل السائد في هذا ليكزومبل هذا هو grand A يعني هو اللي دومينون وبان عندنا في la génération F1 grand A petit a. هذا لو جينوتيب يعني غيكون عنده في المظهر الخارجي grand A يعني كنقولوا على لو فينوتيب إلي دومينون سي لا باري اون F1 إلا بان عندنا في لا جينيراسيون F1. فوالا غنديرو اون اوتر كروازمون ما بين لي زانديفيدو دو F1 يعني غنشدو F1 فوا F1 غنديرو grand A petit a فوا grand A petit a غنتحصلوا على 4 تيب دو غاميت grand A petit a هادو بالنسبة لي غاميت. ابخي غنديرو لوتوفيكونداسيون يعني الكروازمون ما بين لي غاميت غنتحصلوا على 4 ديال المظاهر مثلا هاد grand A مع هاد grand A غيعطينا grand A. هاد grand A عاوتاني غنكروازيوه مع petit a غيعطينا
grand A petit a. لا ميم شوز بالنسبة لبتيت ا غنكروازيوه مع grand A غيعطينا grand A petit a اي petit a petit a. كنظن بلي واضحة. الوغ عندنا 4 ديال المظاهر، 4 ديال لي فينوتيب، 4 ديال لي جينوتيب عفوا، 4 ديال لي جينوتيب. الأولاني grand A grand A، لو جينوتيب الثاني grand A petit a، لو جينوتيب الاخراني هو petit a petit a. يعني عندنا 3 ديال لي جينوتيب ولا 3 ديال انماط وراثيه. الاولاني عندنا grand A grand A، الثاني grand A petit a، الاخراني petit a petit a. الوغ هنا غنخصنا نديرو تفرقه ما بين جوج ديال الحوايج. الا كنهضروا على لي رابور فينوتيبيك راه كنقصدوا بهم المظهر الخارجي. الا كنهضروا على لي رابور جينوتيبيك كنهضروا على الانماط الوراثيه. الوغ الا جينا نشوفوا في هاد الاربعه عندنا 3 ديال الانماط وراثيه لا اقل ولا اكثر. الاولانيه grand A grand A، النمط الوراثي الثاني grand A petit a، النمط الوراثي الثالث هو petit a petit a. يعني بالنسبه لي رابور جينوتيبيك عندنا واحد جوج واحد، يعني عندنا واحد ديال grand A grand A، جوج ديال grand A petit a وواحد ديال petit a petit a. بالنسبه لي رابور فينوتيبيك ولا بالنسبه لي رابور فينوتيبيك عندنا 3 واحد. 3 واحد علاش؟ حيت الا جينا نشوفوا 3 هما هادو عندهم نفس المظهر الخارجي، حيت grand A grand A grand A petit a grand A petit a، يعني هادو كاملين غيكون عندهم في المظهر الخارجي grand A، يعني لو بوا ليس. بالنسبه للاخراني راه هذا باين لي ريسيسيف، يعني غيكون عنده petit a. يعني بالنسبه لو رابور فينوتيبيك غنكتبوا 3 واحد. هذا فيما يخص لي رابور فينوتيبيك. يعني اتونسيون خاصنا نفرقوا ما بين هاد الجوج. لي رابور فينوتيبيك كنقصدوا بهم المظهر الخارجي، لي رابور جينوتيبيك متعلقين بالنمط الوراثي.